ماكو صوتك عني غاب واني بالحسرة عشت، ماكو وجهك واني خاف ويا غير تورطت. يعني حبك هيج صار ينقلب ويا الوقت، يعني معقولة نسيت حب جديد انت عرفت. لا بعد اشتاق له ولا بعد يشتاق لي، انتهت قصة هوانا وانتهى الحب القوي. لا بعد كل شي خلص طلع ما عنده وفاء.